شوفوا لي دابا هاد بنادم هذا مرحبين به وعاطينهم terrain ومستقبلينهم. شوف دابا شنو دارت لك ديك اللوحة الاشهاريه. دابا دخلنا عليك بالله اش دارت لك، وكضربها بالجهد زعما راه طالع لك الدم. سير اخويا تجلس، ما دخلكش المدرب، ما تبقاش تخرب. تيكون في terrain ك سير خرب، ضرب ديك اللوحة الاشهاريه عندكم، واش عندكم بعدا ولا ما عندكمش، باش تعرفكم مولفين غير بالتخريب بحال هذا الجمهور. دابا دخلنا عليكم بالله، واش كاين شي واحد تيوقف فوق الكراسة؟ ها كاين شي واحد تيوقف؟ شوف كيدير باش تعرفوا راه بالعاني كيديروها. شوف والله ما عندكم لا عقلية ديال الجمهور ما حتى حاجه. هي سركم هذيك الشهادة ديال الصحة السلامة ديال العقل ولا ما عرفتش يقولوا ليها، والله حتى هذيك هي اللي خاصاكم. هذيك قبل ما تدخلوا للمطار اجبد لي هذيك الورقة الطبية نشوفوها كي دايره، واش عندكم شي عقل نيت ولا ما عندكمش. سركم، ولكن هذه هي اللي خاصكم في كاس افريقيا. شوفوا لي غير هذا الفيديو دابا صافي. Mes amis, regardez ça. هذا اش كيدير؟ اللي بغى يفسر لي، انا عرفت اش كيدير، ولكن اللي عرف شنو يقول. كينقي الهنديه، شوفوا شوف، كينقي الهنديه، كيحيد منها تيكيتا. C'est incroyable, quel monde! هادو les Algériens في complexe محمد 5, une séance d'entraînement. شوفوا كيحيد القرعه، كيحيد منها تيكيتا. Où est-ce qu'il est? كيحيد منها التيكيتا باش ما تبقاش فيها عين افران، parce que là c'est le bouchon vert, c'est pas un bouchon bleu. ماشي سيدي علي.